ما بعرف بس بحس لا. مفهوم مفهوم. لكان السؤال اللي بعده. تفضل. شكرا لك. امتى أول مرة شفت فيها طيارة؟ مالي متذكر، يمكن وقت كنت صغير ويمكن لا، ما بعرف. طيب ممكن تخبرني شو نوع الطيارات يلي طرت فيها؟ كل أنواع الطيارات اللي كانت موجودة هون بهداك الوقت جربتهم، اختبرتهم كلهم. كل أنواع الطيارات، كتير حلو. ممكن تخبرني لو سمحت شو إحساسك بهداك الوقت لما كنت تطير على ارتفاع عالي؟ يعني شو الشعور اللي كنت تحس فيه؟ كنت خايف ولا مبسوط؟ كنت مبسوط ومتوتر ومرعوب. روتا شبه، ليش عم تضحكي؟ آسفة، لا تواخذوني. يلا كملوا. بتعرف يا رفيق أليكسي إنه مبارح عملت مقابلة مع مدير منجم نيكولسكايا بتولا، بيترو جيغوروغيفيتش، زميلك بالمدرسة. أنت قصدك بيتكا؟ إيه هو بذاته. وبهذا الخصوص في عندي سؤال لحضرتك، خبرني لو سمحت، ليش بالصف الثاني أنت وبيتكا حرقتوا مخزن التعاونية؟ وشو ذكروا بهالموضوع هلأ؟ شيرفوني اسرع، يلا شيرفوني شيرفوني. حصاني طلع الرابع وخسرت كل مصاري، كيف بدي اخذ كلاف على جورافلي؟ حصاننا طلع الثامن، منيح راهنت بس ب10، الحق على اللي برد عليك اليوم. مرحبا يا شباب، شو اللي صاير لحتى اجيتوا لهون؟ اهلا، بعتذر ما انتبهت لك. من النظارات مبين من الخارجية، وهاد ما بعرف شو شغلته. وهاد ملاكمة. مين الاخ؟ ايليا هدول بيكونوا زملائي بالوزارة، ليونيد واركادي. هاد ايليا عازف بجورافلي، هو متعدد المواهب. اركادي كان لازمه شويه مصاري. هلا على حسب ما أني شايف ما ناقشت معكم. انتوا على مين راهنتوا؟ لا تقولوا لي على سكرينكا. اسمعوا نصيحة مني، إذا بدكم تعوضوا راهنوا بكل شي على بومبي. هذا الحصان صاروخ. انا خلص. مثل ما بدك، معناها بشوفكم بعدين يا رفاقي الدبلوماسيين. انا بدي روح على البيت، وعدت نيل اللي ساعدها بتغيير العفش. مورا، بتوصلني معك لأنه ما ضل معي مصاري؟ خود هدول، بتحط كل شي على بومبي مثل ما قال، اذا ربحت بترجعهم. بالمناسبة هاد لتعرف قديشني بخيل. ها نجرب؟ اركاش، فكر عمين بدنا نراهن، مو مصدقه لإيليا بنوب. ليش شو بو؟ لانه ما ارتحت له. طيب شو السبب؟ حدا مو مريح. شو هالحجة هاي؟ برأيي بتكفي، بعرف هيك عالم كتير منيح. ليون حكيت نفس الشيء على الحصان. يلا عكاش. يلا امشي. شو عم تعملي انت؟ صليب، شو فيها؟ ليش بقى؟ غريغوري فلاديميروفيتش، أنا علمتها تساوي هيك مشان لما تصلي لأمها. ستك وجدك لهم زمان ناطرينك. انت شو هذا اللي سويتي؟ ليش عملتي هيك يعني؟ بسرعة بومباي، اسرع اسرع. لك ربح. شفت لي هالحصان كيف طار مثل الصاروخ اخر شيء. انا باول السباق كنت مفكره انه رح يخسر، ما كنت متوقع هالشي بنوب، بس كتير فاجأني. مع انك ما كنت مصدق ايليا. اسمع اركاش، ما عندي ملاحظات على الحصان،
بس لساتني عند رأيي بخصوص إيليا. مجنون انت. وانت رفيق مجنون. بعدولنا بدنا ناخذ الربح. بس دقيقة. ليون شو؟ ضيعتها. مو وقت مسحك هلا، الناس ناطرة. طالع بطاقتك الربحانة يلا. ليون ضيعت بطاقة الحزب. وهي كمان منيحة. هي صورة بال39. ايه هي الصورة اتصورها بعد رحلة الأطلسي أيار ب39، وبهذا الشكل استقبلناهم بأمريكا. وقت قديش كان عمرك؟ 17. كنت عم اشتغل وقتها مترجمة. كانت هي أول مرة بتعرف على الطيار المعروف أليكسي بيكوف، وحبيته وهو ما كان منتبه لي حتى. وبعد 14 سنة رجعنا التقينا للمرة الثانية هون بالاتحاد السوفيتي، وهيك تعرفنا على بعض. روتا شو هالحكي هاد؟ انتبهت وكتير كمان. وقتها هديتك صورة وحتى وقعت عليها. ورجيها للرفيق. شلون بقى ما انتبهت لك؟ للرفيقة روتا أليكسي بيكوف مع تحية شيوعية. شو بدنا نعمل؟ كيف بدنا نلاقيها ليون؟ علي صوتك عم أكثر. تسأل، لازم نعمل شيء، ما فينا ندور هيك. طيب رفيقنا الشرطي، نحن بحاجة لمساعدتك. لا ما في داعي، شكرا. ليون شبك هي الشرطة. شو يعني؟ إذا أعطوا خبر للشغل وقتها رح يقلعوني. هي فضيحة وفقر لآخر العمر. خلينا نلاقيها بأي طريقة. ليون شلون؟ اللي كيف بدنا نلاقيها هون؟ أخي أنا ما بعرف كيف بدنا نلاقيها. لازم نلاقيها. ممكن يكون بشي محل على المدرج أو واحد بشي مكان. لازم ندور تروق عليها. شوي، ممكن اهدى. يخرب بيتي. شبك فاهم؟ صارت أحسن؟ شوي. وهلا؟ شكرا بكفي. هلا فينا ندور. انت ما رح تقدر تهرب مني ابدا. هلا بتشوف كيف رح امسكك. تعالوا كلكم شوفوا كيف مسكت هذا الاخطبوط العملاق. أنيتشكا لا تضوجي، هلا بتفيقي أبوكي. نينا طانيا ما عم ضوج، عم العب مع جده لعبة المحيط. آنيا تعالي حبيبتي، تعي لعندي. بابا ممكن العب مع جده لسه شوي لو سمحت؟ بس بجوز التعبي لجدك. لك شو هالحكي هاد؟ لا بتتعبني ولا شي، بالعكس مبسوط فيها. حوت العنبر تعي لعندي. بس انا ما بدي يكون حوت العنبر يا جده، بدي يكون دولفين. هو احلى مهلك. كثير. حكيت معه؟ أنيتشكا شو؟ اسمعي، عندي على الطاولة تبع المكتب أوراق وأقلام تلوين. روحي لهنيك، بدك ترسمي لي شي شغلة حلوة. 100 دولفين. يلا. جيورجي مو وعدتني؟ ليك يا قريش، بصراحة كنت عم فكر أنا ونينا إنه صار مارق سنة. أنت بتعرف كتير منيح شو بدي أقول. خلينا نشرب كاس أحسن. أنا قلت لنينا أكتر من مرة إنه هاد مو ذنبك، بس دغري بتبكي. بالنهاية كنت عرفان من الأول إنه في خطر. مو قصدي، ما عم عاتبك أنا بنوب. بعرف كان بدك ولد تاني بس ما زبطت. الحكي صعب. خلينا هلأ نذكر مايا وما نشيلها من بالنا أبداً.
هو الطفل اللي ما اجى على هالدنيا. جدو أنا خلصت رسم الدلافين، تعال عدهم. جاي جدو، جاي. ورجيني لشوف شو رسمتي. حلو. شو هاد؟ هاد هو حوت قاتل، وهاد الحوت الأبيض، مم. وهاد دولفين، وهاد أنا اخترعته. حلو. حلو؟ لفوق ولتحت، بعد هيك دوران مع ارتفاع، ما عم خليه يغيب عن عيني بنوب. وبعد نص ساعة تقريبا فت بمجال الرمي بسرعة، كبست على الزناد فورا وخلصت من بظن تفاجأت لما عرفت انه الطيارات السوفيتية بتشتغل بهالطريقة. الطيار المحترف لازم يلاقي حل سريع. إذا واجهتك أي مشكلة مجبور تحلها شو ما كانت. بدك تطير بهي الطيارة شو ما كان الوضع. مفهوم. وأنا كنت بهداك الوقت أتحمل لحد 8 جي. ما نجي؟ الحمل الزائد. جي هي بالطيران وحدة قياس تسارع الجاذبية. مو مهم هلأ، هذا كله من الماضي. قبل الحادث؟ ومين اللي قال لك إنه حادث؟ كان هبوط قاسي. بس قصوا الطيارة لحتى يطالعوك، والطيارة من بعدها ما طارت. مزبوط، الطيارة ما طارت، بس أنا طرت. ومن بعد هالقصة ما صار معك مشاكل؟ ما صار معي مشاكل بنوب، وأنا ضليت محافظ على مركزي. أما بخصوص الحالة الجسدية ما صار لي شيء أبدا. أنت شو بدك تعرف بالضبط؟ قلي مع مين حكيت؟ مع الدكاترة؟ قالوش. إذا بدك بعمل 50 تمرين ضغط قدامك. مشان تشوف بعيونك وتصدق يلي عم بحكيه. قالوش. مو ضروري رفيق أليكسي. شو الضروري لكان؟ بعدين مين بتكون؟ وليش قررت إنه كل هالقصص بتهم حدا تاني غيري أنا وياك؟ العالم بده يوصل للفضاء الخارجي ونحن شوف، شو رأيك نشرب ونروق؟ ما بقدر بنوب، لأنه أنا بالشغل هلأ. تعرف شو؟ برأيي خلينا نترك الماضي بحاله ونحكي عن المستقبل. قلي لشوف شو مخطط مشان المستقبل؟ عندي مليون خطة. بعتذر على اللي صار، الموضوع مو سهل عليه. شكرا كتير على العموم، وبركي الأسبوع الجاي منكمل. روتا كان معك حق. بظن انه من هي القصة رح يطلع كتاب مميز، ويمكن ما يطلع اي شيء. فهمت عليك، بحكي معك. شكرا مرة تانية. بالإذن. لقيتها؟ ما إلها أثر. لازم ندور على إيليا. شو علاقته بالقصة؟ علاقته إنه سرقوه كركاش. كيف سرقوني؟ أخذوا البطاقة الحزبية والربح، وإيليا هو الحرامي أو بيعرف كل الحرامية. بيجوز أنا ما بعرف الخيول، بس من ورا دار الأيتام أنا بعرف ألقطهم لهدول العالم. اتصل بموراتوف، هو بيعرفه. يلا روح بسرعة. إيه. بيت موراتوف، مين عم يحكي معي؟ نيلي، أنا أركاش، ممكن تنادي لأندري، الموضوع كتير ضروري. بس أندري معكم؟ من ساعة راح على البيت لينقل العفش معك. العفش؟ آسف لازم سكر. أندري ماله بالبيت وهي مفكرة إنه هو موجود معنا. بظن هلأ ما عادت مفكرة هيك. هذا اللي كان ناقصني. هلا شو بدنا نعمل ليون؟ تعال ندور على إيليا.
عم تدور على معرض تريتياكوف؟ وصلك؟ Vous êtes André? Oui. ايه Je m'appelle Mathieu. Bonjour. اهلا ماتيو. Je croirais dans un film d'espionnage. Bref, votre sœur va faire une excursion en URSS. Il va هي venir. جاية؟ امتى؟ Toutes les informations sont là-dedans. Est-ce que vous pouvez me redéposer à Tritiakovskaya Galerie? J'ai un groupe qui m'attend. D'accord. مفهوم. Merci. C'est par où? Tu vas هو par là. قدامك. وهذا كمان. جريشا، بدي أحكي معك شوي بخصوص أنيتشكا. تفضلي. أنيتشكا بحاجة لاهتمام، وأنت طول الوقت مشغول، والواضح حياتك الشخصية بلشت تستقر وتصير أحسن، ومنيح إنك عم تبلش حياة جديدة، وهذا هو المظبوط. نينا فاسيليفنا يمكن اسمعني جريشا، أنا وجيورجي مبسوطين مشانك، وعم نقول شو رأيك إذا بتخلي أنيتشكا تيجي تعيش معنا؟ نينا فاسيليفنا بشكل مؤقت طبعاً. لازم تعرف إنه هي بهذا العمر بحاجة لعائلة تكون جنبها. جريشا، أنا كل مصلحتي ساعد البنت، بتساعدنا أنطونيا إيفانوفنا. الشقة كبيرة كتير، المكان بيساع الكل. أنا عن جد عم أحكي. بقدر اهتمامك بهالموضوع، بس بظن أنا بقدر دبر أموري كتير منيح، وبقدر ربي بنتي واهتم فيها. آنيا تعي بدنا نمشي بالإذن. بابا خلينا نستشوى. لا لازم نمشي هلا. أنا كنت قاطع هي فعالية. ليكو هون. ايليا، بس حاولت برجع مرة تانية. ايليا، ممكن ومبسوط كثير لأني راهنت على حساب. شو يا دبلوماسيين؟ راهنتوا على بومبي؟ قلت لكم خليكم معي وكل شيء رح يكون ممتاز. يا ريت سألت. بظن انهم سرقوني. إنه هذا الحصان دائما بيخسر. هلا أنت بتظن ولا سرقوك فعلا؟ سرقوا بطاقتي. وبطاقة ربحانة 1500. معقول بس 1500؟ ما راهنتوا بأكثر؟ مالكم مأمنين. طبعا مصيبة. طيب خبرتوا الشرطة؟ لا بلا الشرطة ما رح تقدر تساعدنا. لا أنا آسف. أنا رح أقدم لكم هاي الخدمة مجانا. لا إلنا إياها. نزل إيدك عني. ليون اهدى. وعلى كل الأسبوع الجاي بنلتقي. على فكرة بموسكو ما في سلطة سوفيتية، هون مثل حمامات ساندوفسكي. وانت ليش جايب معك البطاقة الحزبية؟ إيليا بترجاك لو سمحت، بالنسبة إلي هي النهاية. وين كنت حاطط البطاقة؟ كنت حاطة هون جوا بهي الجيبة. وقتها لما ربحت من الفرحة حضنت جارك. ايه اليوم كان فهمت عليك. طيب خلينا ندور. حظك سيء شوي. يلا بتعوضها المرة الجاية. مرحبا. أهلين. اشتريت نبيد؟ شايفة، بس شو المناسبة؟ ربحت شوية مصاري، الحظ كان واقف معي لأول مرة. والشباب ربحوا شي؟ خسروا كل شي، ما ربحوا شي، ما ضل معهم مصاري، لهيك اضطريت إنه وصلهم على البيت. برافو، ساعدت الشباب يعني. أمم. ألوش، خير شو بدك؟ بدي أعرف شو اللي خلاك تتضايق هيك لهالدرجة، وفوق هاد أحرجته للصحفي.
ألوشا، الناس عن جد بيهمها تعرف أنت مين بتكون على الصعيد الإنساني. ولهالدرجة أنا إنسان مهم؟ أنت حدا مميز، واللي بيشبهوك قلال. مستحيل أنسى وقت شفتك قديش كنت مبسوطة وقديش حسيت بالفخر. بتعرف شو؟ أنت الأقوى، أنت الأحسن، أنت بطلي. وطبعا أهم شي بوثق فيك وأنا مغمضة عيوني. أنا بحبك وبموت فيك. خلص أركاش، وقع الشكوى. مللتني شو ناطير؟ ليون ليش ما عم تفهم علي؟ اسمعني، إذا ما رجعت هالبطاقة بالسر رح يحطوني اشتغل هون طول العمر. ما بدك لا توقع، خليك ناطر إيليا هون. ما بكفي إلك ناطره ساعتين؟ أنا رايح على البيت. انتوا هون يا رفاق؟ واخيرا مرحبا فولد. الي ساعة عم دور عليكم، دورت بكل مكان، شو عم تعملوا هون؟ لو سمحت اعطيني هي، خليني اشوف هالحكي المكتوب هون. شو هالتخبيص؟ تفضلوا معي، تفضلوا، ما في وقت، ما تعطلونا اكثر من هيك. مادموزيل، يلا بالاذن. انتوا كان لازم تسألوا بقسم المفقودات. مو معقول، هاي بطاقتي. إيليا قديش بيطلع علي؟ شو هالحكي؟ بيجي وقت وبتتعوض. شكرا كثير لك، عن جد انت انقذتني. شكرا شكرا كثير لك، شكرا شكرا. كان فيه بطاقة ربحانة 1500. خلص اتركنا منها بقى، المهم رجعت لي البطاقة. أما شو يا قالوبة؟ عطلة غير شكل. سلم ايديكي. أندريوش، ممكن تنزل الزبالة؟ ما بيمشي الحال لبكره؟ لا، المفروض هلأ، لأنه فيها وسخ السمكة. بشوفك عن قريب. مساء الخير أركادي. مساء النور كلافا. شوفي أنا آسف كتير، بس اليوم ما رح نقدر نروح على جورافلي مثل ما وعدتك.
جورافلي هداك المطعم؟ ايه بس ما بدي اياكي تزعلي مني. هيك كتير منيح. استعرت كندر ترايكا، موجعت لي رجلي، ما بقدر ضل لابستها طول الليل وقوم ارقص فيها. اشلحيها. اشلحيها. ايه وانا كمان رح اشلح مثلك. حلو كتير فستانك. شكرا. أنا بحملهم. أنت امشي وراي. رح أفتح لك الطريق قدامك. مساء الخير. أهلين، مساء النور. بورا، شو عم يصير مع أليكسي؟ قال لك شو الموضوع؟ صاير معه شي؟ لا، ولا شيء أبدا. وضعه طبيعي، بيتعود. فهمت. طيب لكن حروح أنا، ما رح أعطلك. شكرا. الموضوع بيننا مو؟ ولو هلأ لنامت. اليوم كان صعب كتير عليها المسكينة. أنطونيا إيفانوفنا، أنا بتشكرك على كل عذابك معنا. شو هالحكي غريغوري فلاديميروفيتش؟ من اليوم ورايح نحن مالنا بحاجة وجودك. كيف يعني؟ بصراحة مو حابب تعبي لي راس بنتي بقصص الدين وتحكي للناس عن حياتي الشخصية. بقى لو سمحتي ضب أغراضك فوراً وامشي.